النقطة اللي بعد كده تدبر القرآن. بصوا احنا عمالين نتكلم عن ايه الحاجات اللي تعملها في رمضان عشان تستفيد. دي قد تكون أعظم حاجة ممكن تعملها في عمرك كله، تدبر القرآن. تخيل بقى إن أعظم حاجة ممكن تعملها في عمرك كله محدش علمك تعملها إزاي. والله العلي العظيم أنا أعذر المتحدثين في الدين والدعاة، لأن هم بيقروا، فلأن موروثنا الجميل ما تشرحش فيه إزاي تتدبر، إزاي تتعامل مع كتاب ربك. فمش هتلاقي أي حد فيهم بيشرح لك إزاي تتعامل مع كتاب ربك ببساطة، بل بالعكس هتلاقيهم بيخوفوك وبيرهبوك ويقول لك اوعى تعالى واحنا اللي نقول لك. الله يسامح اللي بيعمل كده. مش هتلاقي حد بيخليك تقرب من كتاب ربك وبينزع الشركاء والوسطاء اللي بينك وبين الله سبحانه وتعالى. فأنا هقولها سريعا كده لغاية ما أتعمق فيها بعدين في حلقة مفصلة من حلقات ملفات إن شاء الله. أول حاجة لازم أعملها إنك تنسف القناعة الغلط المتوارثة اللي محطوطة في عقلك وبتقولك القرآن صعب الفهم وصعب تعرفه وصعب معرفش مين. كل ده كلام لا أساس له من الصحة. بقى يا راجل حد يقولك القرآن صعب ومحدش يعرف يفهمه إلا واحد اتنين ويحط لك شروط كده ما أنزل الله بها من سلطان ولا حد في الدين قالها، لا الله ولا رسوله خالص. شروط تتحط كده كتير معايا، والله اللي بيقولك ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. يلا هتصدق البشر اللي قالوا لك صعب ولازم حاجات كتير تعملها قبل كده، ولا إلهك اللي قالك ولقد يسرنا القرآن للذكر؟ فعشان كده طبعا انت لو مسكت الكتاب من غير ما تفهم الطريقة هتحس انه صعب، لأن ما حدش قالك الطريقة. فركز معايا كويس قوي، لأن الطريقة يعني زي ما قلت لكم القرآن 90% أو الدين 90% منه علم نفس، فلازم تكون عارف المعلومات النفسية الدقيقة الخطيرة جدا اللي هقولها دي. القرآن كتاب بيخاطب كل مراحل الوعي، كل مراحل الوعي بلا استثناء. حلو كده؟ ففي ناس لو شفنا مثلا مراحل العمر هتلاقي في أطفال وفي أطفال كبار شوية وفي مراهقين وفي شباب، في شباب كبار شوية وفي شيوخ وعواجيز بقى وكده. دي مراحل السن. فالعقل له مراحل كده برضو، في مراحل في الوعي بسيطة ومراحل أعلى ومراحل أعلى إلى أكبر مراحل الوعي العالي. خلاص كده؟ فالكتاب بيخاطب كل هذه المراحل، وبالتالي أول قاعدة لازم تبقى عارفها عن الكتاب إن الحاجة اللي أنت مش فاهمها تبقى مش مرحلة وعيك، مالكش دعوة بيها، طبق بس اللي أنت فاهمه. دي أول قاعدة، اقرأ اللي أنت فاهمه روح طبقه. خلي بالك مش هتعرف اللي مش فاهمه إلا لما تطبق اللي أنت فاهمه. هعيدها تاني، لن تستطيع فهم ما لا تفهمه إلا عند تطبيق ما فهمته. كل ما هتطبق أكتر كل ما ترتقي في الوعي كل ما هتفهم أعلى. هتفاجأ إن اللي ما كانش مفهوم بقى مفهوم. عارف، كل ما هتطبق اللي انت فهمته هتيجي تقرأ آيات بعد كده هتحس إن انت ايه ده، كأنك أول مرة تشوفها قدامك. أهي الحركة دي ما انت كنت قاريها قبل كده، معناها ان الكتاب لسه ما تنزلش، القرآن لسه ما تنزلش في وعيك، لأن الوعي مراحل أعمق وأعمق وأعمق. فكل ما هتطبق اللي فهمته من الكتاب هيتنزل أعمق في وعيك، فلما يتنزل أعمق هينور أكتر فهتفهم أكتر. هتروح تطبق هيتنزل أعمق فهينور أكتر فهتفهم أكتر، وهكذا لغاية ما نقابل ربنا إن شاء الله. يبقى كل ما هتطبق سيتنزل ويتنزل، فكل ما هيتنزل هتفهم أعمق وأعمق. هتلاقي نفسك بعد سنة ولا 2 ولا 3 تعاملك مع الكتاب مختلف جذريا عن أنت نفسك.
من 2-3 لأنه تنزل أكتر وأعمق في الوعي. حلو كده؟ ركز بقى في الآية دي اللي بتشرح نفسيا بمنتهى الدقة اللي شرحته من شوية. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. خدت بالك؟ لو انت سألت عنها ولسه القرآن ما تنزلش، حتى لو حد جاوبك هتحس انها مضايقاك، هتسؤكم لانها مش مرحلتك. تخيل كده النهارده طالب في ابتدائي سمع عن الجذر التربيعي والقطع الناقص والقطع المكافئ، فراح يسأل عنه، فحد قاعد يشرحه له، ايه هيكلكع له الدنيا. دي مش مرحلته، ما حدش يديلك، انتبه الله يهديك. عشان كده ربنا أمرنا بالتدبر فرادى، كل إنسان مطالب بالتدبر عشان تاخد من القرآن مرحلتك. كل اللي انت بتسأل فيه الناس وبيقولوه لك وتحس انه جديد عليك او صعب عليك، معناه انه بيديك من مرحلة اعلى، لانه مش فاهم الحتة النفسية دي، فبيكلكع عليك وبيصعب عليك. وبالتالي اول حاجة لازم تكون فاهمها عن كتاب ربك وانت بتتدبر، ان انت لو لقيت حاجة مش فاهمها بلاش تسأل عنها دلوقتي. طبق اللي انت فاهمه الاول، خلاص كده، مرة مع مرة مع مرة هتبدأ ترتقي، وساعتها ممكن تبدأ تسأل. سألت مش مشكلة، ما ممكن تسأل. سألت لقيت الموضوع لا صعبة مش فاهمها، سيبها، تقيلة عليك يعني مش مرحلتك، عفى الله عنها. اوعى حد يرعبك ويخوفك ويقول لك لازم تعملها، لأن الكتاب ده فيه ابتدائي وإعدادي وثانوي وجامعة، فانتبه الله يهديك. ما ينفعش تطبق حاجات جامعة عشان واحد مش فاهم الحتة النفسية دي، ودي حتة مهمة جدا في فرع من فروع علم النفس اسمها علم النفس الدعوي أو علم النفس الديني. بنقولها للعلماء اللي بيتصدروا للدعوة. ده فرع كامل من فروع علم النفس اسمه علم النفس الديني أو علم النفس الدعوي. إزاي تعمل الدعوة للناس؟ ليها منهجية نفسية علمية فيها أبحاث رهيبة معايا. وبالتالي مهم جدا. يمكن في يوم من الأيام قعدت مع أحد وزراء الأوقاف، مش هقول اسمه بقى، لدول عربية، وتحمس وشرحنا الحتة دي، ولكن كلام كان جميل ولكنه لم ينفذ بعد. يا رب إن شاء الله الرحمن ينفذ ويصبح في أرض الواقع. لو الدعاة فهموا هذه المنهجية النفسية هيحصل طفرة في الفهم الديني للشباب وللبنات. يبقى أول خطوة القرآن مراحل في الوعي، هتتعامل معاه، فهمت حاجة روح طبقها، مع استمرار تطبيقك هترجع تقرأ تاني تطبق اللي انت فاهمه، هتلاقي نفسك كل شوية بتتطور في الوعي. طب انا اطبق ازاي بقى؟ ركز، لان المعلومة دي انا هقولها سريعة جدا او سريعة في الحلقة دي، وهخصص لها حلقة كاملة او حلقتين بالتفصيل ان شاء الله بأمثلة اكتر بكتير. هتقسم الكتاب كله الى 4 اقسام. هتقسم الكتاب الى 4 اقسام. اول قسم قسم الجزاءات، او سميها بالعامية كده العقوبات والمكافآت، الجزاءات. تاني قسم قسم النواهي. تالت قسم قسم الأوامر. رابع قسم قسم المعلومات والكنوز. حلو كده؟ أول قسم جزاءات، تاني قسم نواهي، تالت قسم أوامر، رابع قسم معلومات وكنوز. 4 أقسام. الكتاب كله لن يخرج عن هذه الأقسام ال4. ويا ريت يا رب الدعاة اللي بيسمعوا الحلقة يبدأوا يعودوا الشباب في محاضراتهم وخطابهم يعملوا كده مع الكتاب. هيحصل نتائج عقلية رهيبة، لأن هو ده التدبر الأصلي اللي بيخلي المخ ينضف. التدبر سبب لتنظيف المخ، مش تستنى. يعني في ناس ساعات بسألهم كده، هو أنت هتتدبر عشان تتعلم ولا هتستنى لما تتعلم عشان تتدبر؟ ايه اللي قبل ايه؟ التدبر وسيلة مش غاية، وكل ما تدبرت كل مخك ما نضف اكتر. واللي هيبدأ يتدبر، انا شفت كمية نتائج رائعة، شباب من الثانوي بدأوا يتدبروا دلوقتي ادمغتهم توزن بلد، ولو دخل في مناظرة مع اي حد يحاجه بمنتهى القوة والوعي، لأن بقى دماغه واعية.
القرآن بيظبط الدماغ جدا، بيعلي الفقه والوعي بصورة لا تتخيلها. يبقى هتقسمه لأربع أقسام تاني: أول حاجة جزاءات، تاني حاجة نواهي، تالت حاجة أوامر، رابع حاجة معلومات وكنوز. الجزاءات بقى هتقسمها لقسمين: جزاءات سلبية وجزاءات إيجابية، عقوبات ومكافآت. وخد القاعدة الخطيرة دي: هو ينفع ربنا يعمل لنا كمين؟ يعني ينفع مثلا انت تعمل حاجة ويقوم يعاقبك عليها مع انه ما قالكش انه يعاقب عليها؟ كمين بقى كده، يحط لك كمين كده يوقعك فيه؟ مستحيل، ده إله الكون. عشان كده خد القاعدة الخطيرة دي: العقوبات واضحة وضوح الشمس في الكتاب. أي شيء ليس له عقوبة في كتاب الله لن يعاقب عليه. انتبه عشان ما حدش يرعبك ويخوفك، لأن كتر التأليفات والحاجات الدخيلة اللي ما أنزل الله بها من سلطان عيشت الناس في جحيم ورعب. كم واحد فيكو أرعبوه هو صغير إنك لو نمت على بطنك ربنا هيكرهك، وربنا بيكره النوم، وكان رعب. ولما كبرنا وتدبرنا وتفكرنا اكتشفنا إنه تأليف ما أنزل الله به من سلطان وحاجات كتير. فانتبه الله يهديك، لأن كمية اللعب في الموروث، والناس للأسف دعائنا الله يهديهم دعاتنا لا يتدبروا. هو بيقول لا فلان قال كذا يمشي وراه، لأنهم بيذاكروا كويس، ولكن التدبر والتفكر اتقتل في الأمة بقاله أكتر من 700 سنة، أكتر كمان. واللي بيفكر يقول معلومة لم يقلها السابقين بيلاقوا هجوم رهيب. وهتشوفوا كتير أكيد هجوم، والاسم باسم الدين، يعني هجوم وغيبة ونميمة باسم الدين. اسمع علينا بالمناسبة، أي حد تلاقيه بيغتاب وبينم ويمشي بالغيبة والفضح كده، اوعى تاخد منه الدين. هو أصلا مش فاهم دين، مش فاهم القرآن ولا عقوباته. ولما تعمل كده تدبر هتفهم إن شاء الله. يبقى انتبه كده بقى، هتطلع على العقوبات وهتبدأ تقراها، هتلاقيها واضحة للطفل الصغير. هديك أمثلة: ويل لكل همزة لمزة، إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم. شايف؟ عقوبات واضحة، عقوبات كتير. هتجيب بقى كتاب أو دفتر، هات دفتر مخصص لتدبر وسميه سمعنا وأطعنا. جرب مرة تتعامل مع إلهك بأنك بتاخد من الكتاب، ما تسيبش حد يذاكر لك، ما تذاكرش من ملخصات حد. افتكر القصة اللي قلتها لكم في الفايل الأول التاني، الطالب اللي كان قاعد بيذاكر من ملخصات زمايله ودخل الامتحان ورسب لأنه ساب الكتاب اللي الدكتور مديهوله. كم واحد فيكم عمال يذاكر من ملخصات ناس تانية؟ والكتاب اللي هنتسأل عنه يوم القيامة والله العظيم هتفاجأ وانت عمال تقرأ العقوبات، هتفاجأ ان حاجات ولا حد في الموروث جاب سيرتها خالص، ولا كل الدعاء في دعاء من يوم ما بدأوا الدعوة لغاية ما ماتوا ما جابوش سيرتها، وناس بتعملها كل يوم وما يعرفوش ان فيها عقوبة. يوم يروح يوم القيامة تبقى مصيبته مصيبة. يا رب ان السادة الكبراء ما قالوليش زي الكتاب عندك. فانتبه، صورة كاملة اسمها ويل لكل همزة لمزة، أنا بعتبرها أكبر عقوبة في الكتاب. بالمناسبة أنا في محاضرة كنت عاملها اسمها كيفية التناغم مع مختلف الشخصيات، هتشوفوا صورتها كده، اسمعها بعمق، هتفيدك قوي إن شاء الله في التعامل مع الناس. فانتبه جدا، العقوبات هتطلعها. والذين كذبوا بآياتنا، اللي بيكذب، يعني مثلا ربنا في القرآن في كذا آية ما تقولش على شيء حلال ولا حرام، لأنك كده بتفتري الكذب، فتبقى حريص لا تقول على شيء حلال ولا حرام لأن فيها عقوبة، فيها عقوبة. فانتبه، وعقوبة عذاب أليم
ربنا سماها بيفتري على الله الكذب. يبقى عشان سابقين قالوا على حاجة سموها حرام تسميها حرام انت كمان؟ وزي ما قلنا في ناس سموا الصيام حرام على الحائض. ايه ده فيها عقوبة، فانتبه. فلازم تكون دقيق جدا في لفظة حلال ولفظة حرام. احنا بقينا الموروث بتاعنا خلاها تافهة، بقينا حتى في الكلام العامي حرام عليك، دي كلمة قرآنية ما ينفعش تقولها، ليها عقوبة. الدنيا مش لعبة، فانتبه. يبقى لسانك ما يقولش الكلمة دي إلا على الحاجات اللي ربنا قال عنها حلال أو ربنا قال عنها حرام، مش لعبة. فهمت أقصد إيه؟ وبالتالي زي ما نتكلم في موضوع تاني، مواضيع كتير بقى حاجات سموها حرام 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 حرام، فانتبه. وخلي بالك كمان لو أنا النهاردة مثلا يعني ربنا قال لنا نتوضى قبل ما نصلي، ما ينفعش استنبط واقول حرام اني اصلي من غير ما اتوضى. لا، هي فيها نهي بس مش حرام. ما تقولش كلمة حرام. ما ينفعش الحائط تصلي الا لما تغتسل وتطهر، يبقى ما سميهاش حرام انها تصلي. لم يقل الله انها حرام على الصلاة، ولم يقل رسوله انها حرام. بطلوا كذب بقى، خليك ماشي مع كتاب ربك. رسولك كان قرآنا يمشي على الأرض، لو عايز تفهم سيرته بجد. فكان ماشي بيطبق كتاب ربنا. لما سئل السيدة عائشة قامت قايلة كان قرآنا يمشي على الأرض. لو أنت عايز تفهم وكان عايش إزاي وماشي إزاي، لأن في تأليفات وتخريفات كتير اتدست في سيرته وفي أحاديثه، والله ما أنزل الله بها من سلطان. فأنت عرفت خلاص النواهي. ادخل على المكافآت، الحاجات المفيدة، الحاجات اللي فيها جوائز بالمعنى العامي. هتلاقي مثلا آيات وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. واضحة. في آية أنا قلتها محتاجة حد يفسرها لك؟ أهي دي الآيات اللي هي للوعي البدائي، الوعي البسيط اللي لسه داخل على الكتاب جديد. أي حد في ابتدائي هيفهمها. ممكن بقى لما وعيك يعلى ويتعمق تفهم منها حاجات أعمق، بس لن تخالف الوعي البدائي أو الوعي الأساسي إنجاز التعبير. لأن كلمة بدائي قد يكون شكلها سلبي، بس هي معناها البداية. يعني معايا؟ واضحة زي الشمس أهو. فليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. يا سلام، مكافأة. يا رب، يبقى لما سامح الناس هتغفر لي؟ طبعا سامح، يلا. مش تقول بقى لا ده أنا لو زعلت من حد لا يمكن أسامحه أبدا وتتفاخر قوي وتتنفخ كده. لا. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة، ولا مخلوق هيعرف يذلك. ايه ده انا كنت مذلول، الفلوس زلاني، المعرفش مين زللني، مديري زللني، والله ولا مخلوق هيعرف يذلك لو بتعمل الحسنى. فهتبدأ تبحث بقى عن الحسنى والآيات اللي فيها الإحسان وتفهمها، عشان مستحيل حد يذلك. أولئك أصحاب الجنة. خلي بالك، أولئك أصحاب الجنة. لما تتدبر في كتاب ربك هتفهم ان الجنة في الدنيا قبل الآخرة. أولئك هيبقوا عايشين في الجنة، جنة الدنيا والآخرة كمان. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. أي حاجة، إن شاء الله ابتسامة، إن شاء الله حد بيشيل حاجة رحت ساعدته، يا رب أنا بعملها بنية الإنفاق من سعتي. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. واو، مكافآت رهيبة. فهتبدأ تدرك كتاب ربك وتنطلق. شايف الطاقة اللي جواك؟ أنا حاسس بيك. شايف؟ ابتسم. أيوة ابتسم. هتحس إن كتاب ربك جميل، متعة. دي أعلى أنواع الطاقة اللي تعملها في شهر الكتاب وشهر القرآن. مش قاعد بغبغان استغفر العظيم يا رب يعني. وبالتالي لأن الموروث بتاعنا خلاك قاعد دي ولا أنت فاهم حاجة. على فكرة
خدها قاعده كده، لو ما فهمتش يبقى انت ما قريتش. لو انا النهارده جبت لك ورقه فرنساوي وانت بتعرف تقرا الحروف شينجيو لوغ بومبيغ فاغ لوغ، يبقى انت كده قريت؟ انت ما قريتش، انت مش فاهم. فلا تعتبر ممن قرأ ما لم تكن فهمت. فانتبه الله يهديك، اللي بيجري بقى عشان يختم واللي بيعمل، ما علينا. المهم، عشان كده اللي بيقرأ حرف يبقى فهمه، مش بغبغان، مش عمال يختم مسابقات في الختم. طب تدبر، طب افهم. المهم، يبقى خلاص طلعنا الأوامر، طلعنا أقصد الجزاءات، وعرفنا النواهي، وعرفنا الايه، المكافآت. تنتقل للجزء الثاني. الكتاب المذكرة بقى اللي انت عاملها او الدفتر هتسميه سمعنا وأطعنا. حلو كده. يمكن زوجتي قالتها في الحلقة في السناب بتاعها، حاضر يا رب، معنى العامل بسيط كده، انا يا رب هنفذ هطبق. اقول لك على حاجة مهمة قوي، اعتبر كتاب ربك عبارة عن SMS جايالك تين تين، ربنا بعت لي رسالة. الله، تفتح الرسالة لقيتها الكتاب. ايه ده؟ جاي لي انا، مش محتاج حد في النص يشرح لي. هي اجتهاداتهم، ولكن انا مش محتاج حد يشرح لي. فانا همسك الكتاب اللي ربي بعته لي، ده جاي لي رسالة من ربي، وهنفذ اللي فيه. سمعنا وأطعنا يا رب، سمعنا وأطعنا. هتخش بعد كده على النواهي. لما هتتدبر هتكتشف ان معظم النواهي الا قليل عكسها له عقوبات. بس فصصهم كده، قسمهم لاتنين: نواهي ليها عقوبات لو انت عملتها، ونواهي ملهاش عقوبات. حلو. انت لما تدبر هتكتشف ان هم كتير جدا اللي ليهم عقوبات، بس عايزك تعرفها انت لوحدك. وهتلاقي معظمهم مفهوم وفيهم مش مفهوم. طبق الاول اللي مفهوم. طالما لسه انت لوحدك مش فاهمه لن تحاسب عليه. حلو كده. طالما انت لغايه النهارده مش فاهمه، اوعى حد يرعبك ويخش يحاول يفهمها لك عشان يخوفك. يعني ممكن تكون سمعت حلقه من حلقاتي او من حلقات حد غيري ولقيتها تقيله قوي، يبقى مش مرحلتك، مالكش دعوه بيها. حلو كده. ابدا الاول بالعقوبات، وقفها. الحاجات اللي فيها عقوبات وانت فاهمها لازم توقفها، لانك لو عملتها هتتعاقب. طالما انت فاهمها ووعيها، يبقى دي مرحلتك انت. فانت الاول عمال توقف، خلي جهدك كله ايقاف الاشياء اللي فيها عقوبه. خلاص. تنتقل دلوقتي للنواهي. النواهي مثلا زي اللي فيها عقوبات: كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. شايف النواهي؟ النواهي لها عقوبات. عمرك سمعت حد من اللي بيدعو للدين قال لك كلوا من طيبات ما رزقناكم، الأكل، ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى؟ انت متخيل ان في عقوبة للطغيان في الأكل؟ والطغيان في الأكل ليها معنيين. أول معنى إنك تاكل كتير. تاني معنى الحاجات اللي بتتحط طغيان بقى، والحاجات اللي بقت منكهات وملونات طغيان، لخبطوا الأكل اللي ربنا خلقه الفطر الطبيعي. ده نهي في الكتاب له عقوبة. تخيل. أصل ما كنتش أعرف، ما الكتاب في إيديك، كنت سايب حد يذاكر لك. تخيل بقى في حد بيضحك، أنا كنت عارف، أصل حد قال لي. يعني أنت مستني لما حد يقول لك؟ أنا عايزك أنت اللي تعرف من الكتاب. فيكوا ناس ممكن يكون سمع حد قالها فالحمد لله، وحد ما سمعش. معقولة تعيش حياتك كله لغاية ما تموت دينك سماعي؟ امال فايدة الكتاب ايه؟ يعني احنا مطالبين نكون مؤمنين بالكتاب. يا فرحتي، انت مؤمن بالكتاب ده من غير ما تقراه؟ يعني ايه مؤمن؟ يعني هو انت اسمك مؤمن بالكتاب وانت مش قاريه؟ اوعى تتخدع. لو ما قريتوش ما عرفتش اللي فيه، ما اسمكش مؤمن بيه. انت عارف انه من عند ربك، بس اللي مؤمن بيه وواعي بيه ومؤمن باليوم الاخر مش هيسيب الكلام ده.
ولا يغضب بعضكم بعضا، وربنا عامل عقوبات للغيبة والهمز واللمز واللي ماشيين بالسخرية والى اخره. عشان كده بكرر تاني، المنتديات اللي طالعه في كل حته سخريه، همز ولمز، غيبه باسم الدين. خلي بالك، يقول لك ايه؟ نحن بنحمي العقيده هقول لكم معلومه مهمه قوي، معلش يا صدمه، انا اسف، يمكن اتكلم فيها بالتفصيل بعدين. كلمه عقيده بدعه دخلت الدين، لا هي موجوده في القران ولا في احاديث الرسول، حتى الاحاديث المكذوبه. دي كلمه جديده، مبتكره جديد، بدعه. فهتلاقي كل اللي بيحارب بيحمي العقيده اللي هي البدعه دي بيتبع الشيطان، بينسف القران كله، غيبه ونميمه، ومش مهم النهي القراني، مش مهم العقوبات، المهم العقيده دي. حلو كده؟ وعشان اوضح لك اكتر، كلمه عقيده هي ما تعتقده. فالمسيحي عنده عقيده، والسلفي عنده، يعني مثلا لو قلنا كل الديانات، المسيحي عنده عقيده، والمسلم عنده عقيده، والبوذي عنده عقيده. جوه كل دين بقى، المسلم السني عنده عقيده، والشيعي عنده عقيده، والتكفير والهجره عنده عقيده، وداعش عنده عقيده، ده اذا كانوا مسلمين يعني معايا. والمسيحي بروتستانتي عنده عقيده، كاثوليكي عنده عقيده، ارثوذكس عنده عقيده. مين فيهم اللي صح بقى؟ فالعقيده هي ما يعتقده الشخص اللي مؤلف الكتاب اللي انت بتدرسه ده. يعني اللي درسوا في الدين حاجه اسمها العقيده بياخدوا راي اللي الف الكتاب ده، دي عقيدته هو، وبتتصدر على انها الدين. فيها صح على فكره وفيها مصايب. فلو انت بتاخد من كتاب ربك المعلومات هتكتشف الصح من الغلط. اللي بيطلع يحارب ويهاجم بقى، هتلاقي في كتاب العقيده متقاله امتى تنفع تغتاب. يعني ممكن تغتاب الانسان الفاسق وتغتاب الانسان كذا، ولا نميمه في فاسق. نسفوا كلام القران كله. يعني ربنا اتكلم عن الغيبه والنميمه ونهى عنها وحط لها عقوبات، والرسول نهى عن الغيبه وقال لك ان الغيبه ذكرك اخاك بما يكره، حتى لو فيه. انت متخيل؟ لو فيه اللي انت بتقوله ده ورايح تنشرها، هي غيبه وليها عقوبه. وفي حديث ثاني، الغيبه اشد من الزنا، لان اللي بيزني ده ذنب يستغفر بيتوب، لكن غيبه لازم اللي اغتابته هو اللي يسامحك. دي مصيبه لانها سيئه. وانا عامل حلقه اسمها الفرق بين الذنوب والسيئات، اسمعها بعمق، ويمكن هخصص لها تفصيل اكتر في حلقات ملفات ان شاء الله. حلو كده؟ وبالتالي انتبه. فاللي ماشيين بياخدوا من موروث بيطلع دماغه متلخبطه ومشوهه. فلما تلاقي حد، هكررها تاني، اوعى تاخد دينك من حد مش فاهم عقوبات الكتاب ولا نواهي الكتاب، مش مدركها اصلا وبيعملها. اوعى تاخد دينك منه، والا هتضل زي ما معظمهم ضال، وهتلاقي حياته جحيم. والله العلي العظيم لو تتبعت حياتهم لا هتلاقي حياتهم جحيم، ومشاكل ماديه ولخبطه وازمات نفسيه واكتئابات. فانتبه منهم الله يهديك، لان الغل اللي جواهم ده، انا بتاع سيكولوجي وفاهم، اللي جواه غل تعرف انه حياته جحيم. اللي عايش سعيد بقى نفسه راقيه، بيعرف يسامح، بيعرف يفوت. لو لقى حد بيعمل حاجه غلط بيروح ينصحه في السر. لكن اللي بيطلع بتبص له فاهم عنده مشاكل، ربنا يكون في عونه. فانتبه منهم الله يهديك. فانت خلاص عرفت النواهي اللي ليها عقوبات. مثال على النواهي اللي ملهاش عقوبات: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن، اللي قلناها من شوية. قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. نواهي أهي، لكن عكسها ملوش عقوبات. انتبه بقى، النواهي اللي عكسها ملوش عقوبات يبقى نواهي للتكريم وللرقي وللرفعة. لا تدخلوا بيوتا حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. لا تسألوا عن أشياء عشان مصلحتك كده، عشان تستفيد، لكن مش لو سألت هيعاقبك. مفيش عقوبة في الكتاب اللي هيسأل عن أشياء لا تبدأ ليها عقبه، لا، ده هي عشان ترتقي، عشان نفسيتك ما تتعبش، عشان ما تبقاش زعلان، عشان تبقى سعيد مستمتع. نهي للرفعة وللرقي، لكن عكسه ملوش عقوبة ولا جزاء سلبي. فهمت اقصد ايه؟ لا تمنوا علي اسلامكم. لو واحد مثلا جه غلط وقال ده انا اسلمت ده انا كذا، مش هيتعاقب، يعني انت كده فاهم غلط، نوضح له ده ربنا اللي بيمن عليك ان هداك للاسلام، لكن ما حطلكش عقوبة لو انت عملت كده.
فهتلاقي نفسك بقيت فاهم الكتاب. شوف بقى، دي اسمها سيكولوجية الكتاب، تفهمه النفسية بتاعته، إنجاز التعبير. وبالتالي فهمت خلاص العقوبات وبقيت واعي ليها، ما حدش هيخوفك ولا هيرعبك تاني. وخلي بالكوا، اللي هيفهم عقوبات ربنا بوعي ومكافآته ما حدش هيعرف يرعبه، لأنه بقى فاهم. بعد كده خد النواهي، فهمت النواهي اللي ليها عقوبات والنواهي اللي ما لهاش عقوبات، وانت عمال تكتب في الكتاب المذكرة اللي سميتها سمعنا وأطعنا معايا زي ما ربنا قال لنا. وانت ما تبص، ما تحاولش تضغط على نفسك لحد الكمالية. انت خد كل شوية وقف حاجة، كل شوية وقف حاجة، وخد تدريج كده النواهي دي. وكل ما هتوقف نواهي كل ما الخير هيعم عليك من حيث لا تحتسب. تنتقل للجزئية اللي بعد كده، الأوامر القرآنية، وهتقسمها كذلك لجزئين: أوامر عكسها له عقوبة، وأوامر عكسها ملوش عقوبة. وطالما أوامر عكسها ملوش عقوبة، يبقى أوامر للرفعة وللتكريم وللرقي، عشان ما حدش يرعبك. وانت هتكتشف الموروث لعب في الحتة دي قد ايه بنفسك، عشان ما تخليش حد بينك وبين ربنا يرعبك باسم الله ولا يكذب على الله سبحانه وتعالى. مثال على الأوامر اللي عكسها له عقوبة: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، وقولوا للناس حسنا. شوفوا، لو أنت عندك أمانات ربنا أمرنا نؤديها لأهلها، ينفع عكسها ما وديش الأمانة ملهاش عقوبة؟ أكل الناس بالباطل غلط، والسرقة. هتلاقي مثلا وإذا حكمتم فاعدلوا، ما ينفعش أعدل أظلم يعني؟ الظلم له عقوبة. ما أنت فهمت بقى لما ترى العقوبات الأول. قولوا للناس حسنا، السيئات والمسيئين ليهم عقوبة، والأشياء السيئة اللي بتقولها، والسخرية والغمز واللمز، تصدق؟ يبقى دي أوامر عكسها له عقوبة، يبقى لو انت ما عملتهاش هتتعاقب. فانت بقيت فاهم دلوقتي. الأوامر بقى اللي عكسها ملوش عقوبة، مثال عليها: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. خذوا زينتكم عند كل مسجد. لو انت ما خدتش زينة هتتعاقب؟ لا، يبقى ده أمر للتكريم، أمر للرفعة. إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. لو ما كتبتش هيعاقبك؟ ما فيش عقوبة لما يكتبش دينه، ولكن عشان ما يحصلش لخبطة، ما حدش ينسى، يبقى عشان يحميك، يبقى للرفعة وللرقي. انت ما كتبتش بقى، انت وحظك، كان هو فاكر كان بها مش فاكر، هتحتاس. يبقى عشان رفعتك وعشان فايدتك، بس ما لهاش عقوبة. ما قالكش لو ما كتبتش هتتعاقب ولا هتتحاسب. فانتبه، الله يهديك. ساعتها هتبقى واعي، وبقى ذهنك مهيأ كده بالمعنى الكمبيوتري، إنجاز التعبير، بقت دماغك متفرمطة على وعي الكتاب. ساعتها ما حدش هيعرف يخوفك ولا هيرعبك. هتنتقل بعد كده للجزء الرابع، المعلومات والكنوز. وده بقى اللي ممكن يبقى لو انت في البداية 90% انت مش فاهمه. مش هيفهمه إلا اللي قاعد يطبق اللي فات، بقى عارف العقوبات وعمال يوقفها، وعارف النواهي وعمال يوقفها، وعارف الأوامر وعمال يطبقها. كل شوية هتاخد من المعلومات والكنوز، وعيك هيعلى وهيعلى وهيعلى. والله الذي لا إله إلا هو، إن في كنوز تكسبك ملايين الدولارات، ملايين، بس لو بدأت تطبق وتستوعب صح وتبقى فاهم. هنا بقى الكنوز. يعني لو اديت لكم مثال مثلا على الآيات اللي فيها معلومات وكنوز: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. لو انت لسه ما بتطبقش هتلاقي الكلام ده كلام عادي، زي ما في بعض الآيات بتلاقي تفسيراتها ومن كل شيء خلقنا زوجين، راجل وست. نعم، دي آية فيها كنز،
واللي خد كورس قوة الكلمة والتفكير اتكلمت في الكنز ده بقوة، هقوله سريعا. ان كل شيء في الكون له زوجين، ايجابي وسلبي، اي شيء في الكون. فلو ركزت على السلبي هتتضايق وتتخنق، ولو ركزت على الايجابي هتبقى فرحان ومستمتع وهيبدأ يزيد، وانت اللي بتقرر. لو بقيت واعي ان كل شيء له زوجين، هتبدأ لما يحصل لك الشيء تبقى عارف ان معاه زوج ايجابي، ان مع العسر يسرا، فهتاخد العسر، هتاخد اليسر من كل شيء. ده كنز انا عمري ما كنت هفهمه الا لما طبقت اللي فات. وده انا قلت كمان بصوره كمان سطحيه، ده في تعمق اكتر واكتر يخلي حياتك جنه بجد. الايه دي لوحدها والله العلي العظيم لما فهمتها ودعت الحزن من حياتي بصوره لا تتخيلها. مش هينفع اقول للابد، ولكن ممكن في السنه مثلا ازعل لي 4-5 مرات ولا حاجه. انت متخيل من الايه دي ان كل شيء في زوجين؟ فانا هبص على السلبي واتخنق ليه؟ فاتدربت اشوف على الايجابي واستمتع، فبقى اي شيء بيحصل بيفيد. اقول لكم على سر، ده ساعات كتير بستفيد من الهجوم اللي بعض الناس بيعملوه عشان يبقى دعاية وانتشار اكتر. كل ما يهاجموا اكتر بنتشر اكتر وباخد الجزء الايجابي منه، خليهم، وباخد حسنات اكتر وفوائد اكتر والله، وبدعي لهم، فبتسامح اكتر وبقرب من ربنا اكتر. تخيل الآية اللي بعد كده، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. ده ملخص علم النفس كله. يلا يا سيدي، كل علم النفس ينحصر في الآيتين دول بكل الحاجات اللي طالعة منه. وعايز أقول لكم إن يمكن الآية دي اللي هي بتوصل الناس لحالة الحياد، أنا عامل طلع منها قوانين وشارحها في كورس اسمه اختراق المجال الطاقي، قوانين المعجزة. ازاي الرسل والانبياء عملوا معجزات في حياتهم لما وعوا للآية دي. وممكن لو انت مش واخد بالك تقراها عادي اهو عشان ما تزعلش وما تبقاش مبسوط، مع ان في عمقها كنوز رهيبة بتحقق معجزات. الآية اللي بتقول فإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء. تخيل بقى لو انت فهمت ان ده قانون يخلي مستحيل حد يخونك. مش هتفهم فانبذ إليهم على سواء إلا لما تستحقها ووعيك يعدلها بعد كده. وهكذا بقى هتلاقي آيات كتير كده، حاجات مش واضحة، حاجات مش مفهومة، حاجات تبصلها تحس إنها سطحية، لكن كل ما هتطبق كل ما هتتعمق أكتر وأكتر. فهتلاقي بقى معلومات وكنوز، وهتلاقي الدعاء جوه معلومات وكنوز، أدعية كتير بقى، قصص، أمثال، كنوز. في ناس بيقروا القصص والله العلي العظيم الله يسامح بعض الدعاة، يا رب يهديهم يا رب. كل قصص الأنبياء ايه اللي استفاد منها؟ انك هيحصل لك مصايب في حياتك، اصبر واحتسب. كل القصص يا راجل ده انا عايز اشد في شعري. يعني قصة يوسف عشان ابقى عارف انه في السجن صبر واحتسب، وان قصة ايوب ان بيجيله مصايب صبر واحتسب، هي دي الخلاصة بس؟ مفيش غير كده خالص؟ والله ان كل قصة من دول وراها كنوز تخلي حياتك جنة، وهي ملخص، وركزوا كويس قوي، هي ملخص لكل مشاكل البشر في الحياة. معاها السبب ايه اللي خلاه يقع في مشكلة، ومعاها الحل يطلع منها ازاي. هكرر تاني، معاها السبب ايه اللي خلاه يقع في المشكلة دي، ومعاها الحل ايه اللي خلاه يطلع تاني. ومش هيلقطها غير اللي طبق التدريجات اللي قلناها دي، وقف العقوبات وطهر قلبه من الزيغ والغل والحقد. مش هياخد باله من الكلام ده خالص. عشان كده خلي بالكم الآية، يلا بقى انا شرحت لكم اهو نواهي وعقوبات وأوامر. الآية اللي بتقول لا يمسه إلا المطهرون، ده نهي ولا معلومات وكنوز؟ الناس اللي اخدوها وقالوا للستات اوعي تلمسي الكتاب واوعي معرفش مين، وطلعوا منها حاجات ما انزل الله بها من سلطان. بص على الايه دي كده، وانا شارحها في الفايل اللي قلت لكم عليه قبل كده، اللي هو كيف تطهر قلبك من الزيغ بالتفصيل. بص على الايه كده بروقان واقراها. فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظيم، انه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون.
تنزيل من رب العالمين. ربنا بيقسم إن الكتاب ده في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. يبقى ده نهي، ولا آية بتقول لك إن الكتاب ده، عارفين أكنة شرحتها في الفيديو اللي قلت لكم عليه، الفايل اللي قلت لكم عليه الأكنة وشرحها، أكنة على الكتاب ده تخليك مستحيل قلبك يمس اللي جواه إلا لما تكون مطهر من الزيغ والغل والحقد والغيبة والنميمة والإثم وكل المصايب دي. والله ما هتمسه ولا هتلقط اللي جواه ولا هتنتعش بيه وتخترق الأكنة دي إلا لما تكون مطهر. يتفسر بقى التفسير المادي ان لا ومحدش يلمسه وانت لازم والبسي جوانتي. ايه الكلام ده؟ فيه ايه؟ فيه ايه؟ فانتبهوا الله يهديكم، ما تخلوش بينكم وبين الله وسيط. واقول لكم حاجه في اخر الجزئيه دي ركزوا فيها بعمق جدا. كتاب الله مش مجرد كتاب مكتوب، القرآن حي. ايوه، كل ما هتطبق كل ما هيديلك، كل ما هيلاقيك تستحق كل ما هيديلك اكتر. هو مش مجرد كلام مكتوب على ورق. عشان كده انتبه، كل ما هتروح تطبق بجد هتستحق. ثم إن علينا بيانه، على الله وملائكته البيان مش البشر. بعد ما هتبدأ تستوعب المعلومات دي كلها بقى، ابدأ ارجع اقرأ البشر اللي زيك اللي ألفوا كتب وضحوا فيها معاني القرآن. شوف الله بين لهم ازاي، بس انا عرفتك الطريقة. فتبدأ تقارن ما بين تبينك وتدبرك وتدبرهم، ساعتها تستفيد. وخد من كذا واحد وكذا شخص وكذا رأي، ويا سلام لو في آراء مختلفة، ده اشمعنى خد الرأي ده وده اشمعنى خد الرأي ده. هتبدأ تكتشف انك لما كنت بتسمع الدين كان اللي بيوصل لك الرأي كان بيوصل لك الرأي اللي على مزاجه هو او على هواه هو. لو عايز رعب هياخد الكتب اللي فيها رعب، ولو عايز وعي بجد، ولو عايز تساهل هياخد الكتب اللي فيها تساهل. هيبقى عندك ساعتها توازن، وساعتها تبقى فاهم كتاب ربك بجد. بس نصيحة مهمة قوي، أول ما هتبدأ تتدبر عشان تحمي نفسك، انت خلاص بقيت عارف العقوبات والغلط والنواهي. وانت بتتدبر طول ما انت بعيد عن الاتنين دول ولا مخلوق له عندك حاجة. يا سيدي اعمل اللي انت عايزه، طالما بعيد عن العقوبات وبعيد عن النواهي اعمل اللي انت عايزه. ان شاء الله تغلط غلط يضحك، مش مشكلة، هتاخد ثواب، هتاخد ثواب التدبر. بس اعرف انك هتاخد لك سنة ولا 2 اخطائك اعلى من صوابك، سنة ولا 2 على الاقل. بعد كده مفيش مخلوق هيعرف يقف قدامك. هتفهم كتاب ربك صح، وهتعرف تقنع اتخن تخين، لانك بقيت دماغك متسيستم على كتاب الله. وهتقدر تلقط بوعي الاكاذيب التي نسبت لرسول الله صلى الله عليه وسلم والتي تعاكس وتخالف القرآن صراحة. هتبقى فهمت صح ساعتها، وساعتها هتضمن ان محدش يضلك بإذن الله. هتبدأ تسمع من الآخرين بقى، تزداد استفادات، وتلاقي حد تدبر جاب فكرة واو ايه ده، ففكرة مخك ينضف اكتر وانت كمان تدبر تطلع عليه، وهكذا تبقى حياتك جنة مع كتاب ربك. فاجعل رمضان السنة دي نقطة تحول في حياتك مع كتاب ربك سبحانه وتعالى. حتة أخيرة عايز أقولها، لأن موروثنا الجميل طبعا كل الأوامر بقت عنده واحدة. فربنا قال لنا في القرآن نقرأ الكتاب، نتلو الكتاب، نرتل الكتاب، فكلهم عندهم بقى واحد. لكن عايز أقول لكم بس أمر منهم وهفصل في الباقي بعدين إن شاء الله. رتل القرآن ترتيلا. رتل، عارفين رتل من الدبابات، رتل من السيارات، رتل يعني ورا بعض، حلو كده. فرتل القرآن ترتيلا معناها انت عايز تفهم معنى كلمة، تقوم جايب كل الآيات اللي في الكتاب فيها الكلمة دي مع اختلاف جذورها معايا. يعني مثلا زكاة، تزكى، زكاة، خلاص كده كل الآيات اللي من نفس الجذر ترص كل
الآيات ترتلهم هتلاقي المعنى بان ليك. مع احترافك للجزئية دي الترتيل هتفاجأ انك بقيت اقرب فهما للكتاب. يعني مثلا هتلاقي الامر اللي جه مع القرآن: انما امرت ان اعبد رب هذه البلدة التي حرمها وله كل شيء وان اتلو القرآن. ده امر اهو، انا امرت ان اتلو القرآن. وامر تاني: اتلو ما اوحي اليك من ربك يتلونه حق تلاوته. انا عايز افهم معناها ايه. لما هترتل بقى هتفاجأ ان في آية بتقول: والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها. تلاها معناها ايه؟ اديك ابتسمت اهو، لقطت المعنى من غير وسيط. القمر اذا تلاها يعني ماشي وراها بحذافيرها، يتلوها. يبقى يتلو الكتاب، يتلونه حق تلاوته. اتلو ما اوحي لك من ربك معناها ايه؟ امشي وراه، نفذه. سمعنا واطعنا يا رب، وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير. انا كنت سايب الكتاب بتاعك لناس تلخصهولي وبذاكر من ملخصات، فانتبه الله يهديك. ساعتها هيبقى رمضان اكتر رمضان عامل طفرة في حياتك كلها بإذن الله. النقطة اللي بعد كده: